إسرائيل موجودة وسوف تستمر موجودة. م. يعني أنا لي وجهة نظر خاصة في هذا الموضوع. م. أولاً اليهود موجودين في فلسطين وفي القدس منذ آلاف السنين يعني كون اليهود لهم ارتباط في القدس ولهم موجود في القدس دي حاجة دي حقيقة تاريخية. م. إنما يستخدموا هذا الوجود لكي يستجلبوا عناصر خارجية لكي تستعمر فلسطين م. هذه هي المشكلة. آه وانا كان رايي في الحقيقه وانا رايي انه الغلطه التاريخيه مم. التي وقع فيها العرب في التعامل مع القضيه الفلسطينيه هي رفض قرار التقسيم. لان كان قرار التقسيم سنه 48 او 47 كان هو القرار الامثل مم. الذي يمكن ان يكون حلا للمشكله التي اثيرت منذ بدايه القرن الماضي. نتيجه وجود اليهود وميلهم الى اقامه دولتهم الخاصه. انما للاسف مصر اتخذت القرار الخاطئ ورفضت الاعتراف بقرار التقسيم، علما بان هذا القرار كان موافق عليه وصدر بموافقه الامم المتحده. صحيح. يعني اسرائيل دوله ظهرت بموافقه المجتمع الدولي، مم. وعلى راسه امريكا وروسيا. احنا للاسف وكان في موافقه بالمقابل بدوله فلسطينيه بالظبط كده بالظبط كده. الحقيقه دلوقتي لو احنا نظرنا الى ما نسعى اليه هو بالظبط قرار التقسيم، بس مم. طبعا ليس بمزايا القديمه. لانه ان احنا كلنا عايزين نعمل دوله عربيه الى جانب دوله اسرائيل فقط اما الكلام بان اسرائيل سوف تنتهي وسوف تزول هذا كلام غير علمي اسرائيل يعني لها جذورها او الدوله اليهوديه لها جذورها في المنطقه وموجوده ودوله قويه ومنتجه ومسلحه ذريا ويعني ما فيش اي سند علمي يقول ان اسرائيل سوف تزول وبالتالي انا من انصار التوجه الذي قاده الرئيس السادات بعقد معاهده السلام مع اسرائيل ان احنا نعمل علاقات طبيعيه معها ومن خلال هذه العلاقات نصر على ان يحصل الشعب الفلسطيني على كافه حقوقه المشروعه واعتقد ان هذا ممكن بالضغط السياسي والدبلوماسي والتلويح والمقايضه بين هذه المكاسب للشعب الفلسطيني وبين اقامه علاقات طبيعيه مع الدوله اليهوديه. اي دوله تحترم نفسها وتحافظ على سيدتها لا يمكن تقبل موضوع الانفاق هذا انما ثبت ان هذه الانفاق كانت سرطان داخل ارض سيناء اكثر بكثير مما نتصور وهناك عشرات القنوات الانفاق التي كانت يعني تهرب منها كل اشياء بما فيها طبعا الاسلحه وبما فيها المخدرات واشياء كثيره للغايه للاسف نتيجه هذه الممارسات نحن نشهد كوارث حتى الان هل هي مصادفه انه حتى الان في شمال سيناء آه كل يوم تقريبا آه تنفجر عبوه ناسفة او قنبله ويموت شهداء من المصريين هذا كله قطعا نتيجه هذا السرطان الذي ترك يستشري في شمال سيناء وللاسف دور حماس ودور الاخوان في هذا في في غزه قطعا كان اساسي في خلق هذه التربه غير مواتية للمصالح المصريه على الاطلاق